السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنعمل النهاردة تغيير لمدخل USB في ماذر بورد. عندنا هنا المدخل ده في واحد منهم مكسور من الاتنين دول اللي فوق بعض، بس طبعا لازم بتتغير مع بعض الاتنين. اول حاجة هنحدد المكان ده وننضف المكان من الظهرية بتاعته، وبعد كده هنحتاج ان احنا نسخن عليه بالهوت اير ونمسكه ببنسة علشان نشده لما يفك زي كده بالظبط. مش هياخد اكتر من دقيقة تسخين او نص دقيقة، وبلاش تعلي حرارة المكوى قوي علشان ما تطرقعش المذر بورد او تبوظ حاجة في مسارات التوصيل اللي معدية دي. فكنا القطعة ونركب القطعة التانية جهزناها، بس قبل ما نركبها هنحتاج اننا نشفط الزير كل المنطقة دي علشان تبقى سالكة معانا وتركب بسهولة. هنجيب الشفاط، انا مركب له حتة كاوتشة كده من لاين شاشة بيخليه حنين على المكان اللي بشفط منه، وفي نفس الوقت الشفط بتاعه بيبقى عالي. هنجيب بقى السوكت التاني اللي فكيره من مذر بورد تانية او شارينه جديد، وهنضغطه على طول ونتأكد ان اسنانه كلها معدولة ومفيش عليها الزير، نبقى منفضينه كويس علشان يركب معانا على طول. وبعد كده هنجيب بقى المكوة العادية ونغرق الدنيا هنا الزير، ونكون عادلين السوكت كويس علشان ما يبقاش راكب مايل او حاجة، يكون مضغوط مكانه كويس. هنغرق بقى الأقطاب الأربعة اللي حوالين الأقطاب اللي هي بتوصل الصغيرة، يعني هنثبت القواعد الكبيرة اللي هي دي، وبعد كده نرش أو نغرق الزير على المنطقة اللي هي فيها بنز صغير دي. مش شرط نعمل واحدة واحدة، وهنشوف دلوقتي ازاي ننضفها وتبقى شغل كأنها معمولة جاهزة، رغم ان الهدف مش ان اطلع الشغل يبقى كده، انما برضو لازم يبقى طالع الى حد ما كويس. بعد كده هتجيب المكوى الهوت اير والمكوى العادية وتعمل تسخين بالهوت اير مع المكوى العادية علشان تقدر تساوي وتنعم الاسطح اللي لحمناها، وعلشان نشيل الازير الزيادة اللي عليها بكل سهولة. المكوى العادية بتشتغل معانا مع المساعدة بالهوت اير. بعد بقى ما بتخلص الموضوع ده نقطة بنزين وفرشة، وادعك المكان او افركه كويس بيها ومنديل او قطنة بعد كده، وهتلاقي الشغل كأنه جاي من بره مش معمول اصلاح. كده خلصنا، ولايك للفيديو واشتراك للقناة، والسلام عليكم ورحمة الله.